الصين اللي مدوخة العالم كله ليهم رأس سنة لوحديهم. يوم رأس السنة الصينية أو عيد الربيع هو أهم عيد في الثقافة الصينية، وبيحتفلوا بيه من أكتر من 3000 سنة. العيد مش يوم واحد، ده احتفال بيستمر 15 يوم كاملين، وبيبدأ مع أول قمر جديد في السنة القمرية. بيبقى كل سنة ليها حيوان من الأبراج الصينية: تنين، أفعى، نمر، أرنب، كلب. والحيوان ده بيقولك السنة اللي جاية حظك هيبقى ازاي. يعني في سنة هتكسب فيها فلوس، في سنة هتحب فيها، أو التغيرات اللي هتحصل لك في المستقبل. وطبعا بتلاقي اللون الأحمر في كل حتة، لأنه رمز الحظ وطرد الأرواح الشريرة. طبعا في ألعاب نارية عشان تبعد الشر وتستقبل الخير. يعملوا كده حاجة زي التقاليد المصرية عندنا، بيدوا الأطفال ظرف أحمر فيه فلوس زي العيدية يعني. زي تقاليد أي حتة في العالم بيعملوا عشاء عائلي ضخم، لأن لمة العيلة أهم حاجة في العيد. تعال أقول لكم إيه اللي بيحصل في فرنسا في العيد ده. فرنسا بتتحول كأنها زي الصين بالظبط. من أكتر الدول الأوروبية اللي بتحتفل برأس السنة الصينية هي فرنسا، وأشهر احتفال بيكون في باريس في الدايرة ال13 الحي الصيني. أو حتى الاحتفال بيتم في المناطق السياحية الباريسية زي قوس النصر ومناطق مختلفة في باريس. طبعا الأجواء مواكب ضخمة في الشوارع، رقصات زي التنين والأسد، موسيقى صينية تقليدية، أزياء مبهرة وألوان بتملى الأماكن. آلاف الناس من كل الجنسيات بيجوا عشان يشاركوا في رأس السنة الصينية زي ليون. ده لأن رأس السنة الصينية مش بس احتفال، ده رسالة أمل، بداية جديدة، وفرصة إنك تسيب وراك كل الوحش وتبدأ من الأول. سواء في الصين أو في شوارع باريس، رأس السنة الصينية بتفكرك إن العالم كبير والثقافات مختلفة، لكن الفرح واحد. السنة الصينية.